لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله رب السماوات والأرض. उठाओ भाई दोबारा बयात असली का जवाब उठाओ। رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح. भैया तस्लीम नमा पढ़ो जवाब। يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. अल्लाह जो रहे ना बयात नवा का जवाब पढ़ा गया। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. سيكا ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. एक सीका लहजे का नाम है, आपने सुना होगा ना। अलम नजअल लहू ऐनैन वलिसानन वशفتين वहदैनाहु النجدين. وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا